Chers parents, chers élèves, bonjour. الهدف من هذه الكابسول أنها تقدم شروحات مبسطة عن طريق ديزاكسيون كوم سا شاك élève يتمكن أنه يتعامل مع ليسباس ديالو بطريقة سهلة. أكيد دابا كل élève عنده كلمة المرور والرقم السري ديالو باش يقدر يولج المنصة. ما عليه إلا يكتبهم في المكان المخصص ليهم. دونك باش نديرو هاد العملية غنمشيو لكونيكسيون. اوتوماتيكمون غتفتح ليا هاد لاباج. كنكتب هنايا ليدونتيفيون ديال ليليف، كنكتب المود باس اي ابري كندير كونيكسيون كوم سا باش تفتح ليا المنصه ديالي. الوغ غنديرو قراءه سريعه على المنصه ديالنا. دونك اوتوماتيكمون كنلقاو هنا دو روبريك. الروبريك الاول فيه كور كونسولتي ريسامون في دونسومبل دي كور. دونك الى ليليف ديجا دخل دي كور باغ اكزومبل هنا ليليف دخل ديجا العرب فرونسي اي ايفي سيانتيفيك. سينون الا كانت لا بروميير فوا غادي نلقاو ديجا هاد لا بارتي فيد وغادي نلقاو اوتوماتيكمون غير في دونسومبل دي كور. دونك هنا ليليف كيقدر ينتقل من كور لكور. باغ اكزومبل كيدخل اللغه العربيه اوتوماتيكمون كيطلعوا ليا كاع الدروس اللي ارسلهم الاستاذ لليليف. دونك هنا عندنا مكون الاستماع والتحدث. ليليف ما عليه الا يكليكي على شاك فيديو كوم سا يقدر يتبع الفيديو من الاول حتى الاخير. الا بغى ليليف يدير لا فيديو اون بلان ايكران تو سامبلومون كيكليكي على هاد لوبسيون كوم سا كيبان ليه لا فيديو ايطالي على ليكران كامل. Par la suite عندنا مكون القراءة، عندنا مكون تزكية القرآن الكريم، عندنا مكون الإملاء، وعندنا مكونات أخرى باقي ما الأستاذ ما عطاهمش لما أنهم يشوفوهم. دونك بور لو مومون الأستاذ غادي يرسل المكونات على حسب لومبلوا دي طون. من بعد ما طلعنا على دروس اللغة العربية خصنا نمشيو نطلعوا على دروس اللغة الفرنسية، الرياضيات، الموسيقى، الإنجليزية والمواد الأخرى. دونك تو سامبلومون باش نديرو هاد العملية عندنا عدة طرق. الطريقة الأولى سوا كنمشي ديريكتومون من هاد لي دوسي اللي عندنا كنكليكي على لو دوسي ديال المادة وكنكليكي و ابري كيدخلني لهذا بلوتو المادة. سينون هنا في هاد لا بارتي نافيغاسيون كنلقى هنايا مي كور. باغ لا سويت كنلقى هنايا بليزيور اوبسيون. كنمشي اوبسيون باغ اوبسيون باش هنا نتعرف على شاك اوبسيون اشنو ممكن يكون فيها. دونك كنجيب لو كيرسور على فون نحطو حدا لي ديرنيي ليتر اللي عندي. باغ اكزومبل او اس اوتوماتيكمون كتعطيني ايتيكيت فيها لا سيغنيفيكاسيون ديال او اس. باغ لا سويت انفورماتيك، EPS éducation physique, MT mathématiques, MUS musique, BCD AP art plastique, et NG ça veut dire anglais, art et français. Donc انا دابا غنمشي لا ماتيير فرونسيز. كنجي هنا كنكليكي ديريكتومون فوالا كتفتح ليا لي كور ديال ماده اللغه الفرنسيه. فوالا هنايا في لانونس لا ميتريس بوستات فيديو دو ساليتاسيون للتلاميذ ديالها. باغ لا سويت عندنا اكسبرسيون اورال، عندنا لا فيديو في اكسبرسيون اورال. اون باراليل كنحاول ما امكن نقرا اوسي لي فراز اللي كيكتبوا الاساتذه للتلاميذ. دونك ليكتور لا ميم فاصون. هنايا هنا لا ميتريس كتبت لهم اونكور اون فراز grammaire et conjugaison et orthographe. Voilà. Donc on dit la même chose pour l'anglais, plutôt pour les maths. Voilà, MT. Donc كنقدر نافيغي ou bien ننتقل من درس لدرس à travers هاد الروبريك ديال نافيغاسيون ou bien tout simplement كنمشي كندير مي كور. فوالا مي كور وهنا لي ميم زابريفياسيون اللي كنلقاو هنا كنلقاو في مي كور. فوالا دونك هنا كنتقل من ماتيير لماتيير. فوالا هنايا الاستاذه حاطه لهم لو نون دو كور. هنايا دو فراز عندهم فيديو 1 فيديو 2 وعندهم على فان الدرس الثاني. مي هنا كتبين لهم نون ديسپونيبل سا فو دير الدرس كاين مي لا ميتريس ما عطيهمش لما انهم يشوفوا حتى يوصل وقته في لومبلوا دي طون ديالهم.
Alors في هاد لا بارتي غتشوفوا كيفاش التلميذ يقدر يجاوب على لي دوفوار اللي كيتصلوا ليه ويرجع لا ميتريس لا ريبونس. دونك تو سامبلومون هنا عندنا دوفوار، دونك التمرين تطبيقي غنكليكيو عليه. اون فوا كنكليكي عليه كيديريجيني فيغ لا باج اللي فيها الدوفوار. دونك فوالا لو دوفوار انشطه تطبيق الصرف، دونك غنكليكي عليها. اون فوا كنكليكي عليها كتيليشارج عندي هنا اون با. Donc voilà, هنا date de remis, temps restant. Donc la maîtresse عطاتهم 6 jours باش يجاوبوا لها على هذا لو دوفوار. دونك هنايا l'élève غادي يدخل لو دوفوار. فوالا، دونك هنا غادي يجاوب ليها على لو دوفوار. هنا بيان سور يكتب لو نون ديالو à titre d'exemple, bien sûr. هنا يكتب لو نون ديالو، هنا لو جروب ديالو، هنا غيبدا يجاوبها على لي زانفورماسيون اللي طلبات منه. دونك هنا ملي غيسالي الدوفوار كامل بيان سور غيدير انغوجيستري. دونك اون فوا كيدير انغوجيستري غيسد لو دوكيمون اي ابري غيدير اجوتي ان دوفوار، اجوتي ان ترافاي. دونك هذه هو البوطون اللي غيسمح لي انه يرجع للاستاذه ديالو لا ريبونس. دونك نكليكي على لو بوطون. Par la suite كتعطيني une nouvelle page. هنا كيطلب مني انني نامبورتي هذاك لو دوكيمون اللي جاوبت فيه على الاسئله اللي طلبوا مني. دونك تو سامبلومون كنمشي لاجوتي هاد لو بوطون، ابري كندير شوازير ان فيشي، ابري كنقلب لو فيشي فين نورمالمون اي حاجه كتيليشارج عندنا في الاورديناتور كنلقاوها في لو دوسي تيليشارجمون. دونك اخر دوكيمون تيليشارجا هو عندي هذا. غنسيليكسيوني، ابري غندير اوفرير، ابري غندير ديبوزي سو فيشي. Donc voilà, le fichier il est là. Après, on dit enregistrer. Donc voilà. هنا كيتبدل عندي لا كولور ديال هاد لا سيلول كيولي en vert. Ça veut dire l'élève il a remis le devoir de la maîtresse ديالو. Donc هنا l'élève غيتسنى seulement la réponse ديال la maîtresse. Il va répondre غادي تصح لي لو دوفوار اي ابري غترسلوا ليه باش يشوف هو لا نوت او لو فيدباك ديال لا ميتريس. دونك اوتوماتيكمون لا ميتريس ملي كتصح لو دوفوار ولا البروفيسور كيصح لو دوفوار هنا كيولي عند ليليف واحد لو ميساج ان نوفو ميساج تحت لو نون ديال لو دوفوار. دونك فيدباك ديسپونيبل كندخل لهداك لو ميساج اي ابري كيعطيني tout simplement statut de travaux remis, remis pour évaluation, statut de l'évaluation notée, et là en bas on va la note et le feedback. Voilà, donc note 10 sur 10, là la maîtresse, l'heure de correction, et ici on a le feedback de la maîtresse.